صباح النار ولا صباح النار، صباح الخير، صباح النور، صباح كل ما هو جميل، بالصحة والسلامة وطول العمر ان شاء الله. الله سالينا الفطور ديالنا يا اختي، الله سالينا مسائلنا. ايوا قلت نصور لكم فيديو جديد ان شاء الله باش نوريكم شنو غندير، وهذا هو غيكون اخر فيديو في بريطانيا. ان شاء الله باذن الله غنوريكم شنو غندير، غنعيشكم معايا الاجواء، مسائل، كلشي. اما في الامر البنات هو الوليدات، عمركم ما تعطيوهم وليدات صغار شي حاجة وتخليهم راسهم. علاش؟ لان تقدر توحل ليهم تدوز الحلق ديالهم وتما غتدخلي في واحد المشكل انه الله يستر ال bébé يتشوه. في هاد اللعيبة هادي بحال هكايا، وغادا نمعسو شوية لداخل. شوف شوف صافي. دابا غندير بحال هكايا هانتوما جميلاتي، هانتوما شوف غادي يطلع لها داكشي هنايا، هانتوما يخرج لها من تقابي داكشي على قياسها، تمص مع راساتها وهي بخير. المهم ندير الارفينين. جاب الله بعد السيد باقي ما جاش. يلاه تفكرت كنت باغا نصايب كرتونة، قلت علاش الحوايج نديرهم نيت في هاد الصويك هذا. عقلت وكنت خديتو اخر مرة بحال داك الصاك ديال الشمال اللي كيعقلتو كيهزو فيه سلعه، كيقولوا ليه سلعه الشمال. في اخر مرة فاش كان عندي بابا بقاو شي حوايج ديالو، كان عنده الثقل بزاف، قلت ليه غنزيدك باليزه اخرى حيت كان عنده الحق في باليزه اخرى. قال لي بزاف وما بغيتش نمشي متقل، قال لي تكوني جاية ولا غتصيفطي شي حاجة وصيفطهم لي، وانا نتفكرهم ضربات لي الطرن، قلت نصيفطهم ليه دابا نيت الحويجات وداك الشيء، ومن نيت شي حاجات ديالي انا بغيتها للدار صافي هزيتها حتى هي حطيتها في الصويك. نديو حجه وزياره، هادشي ما نقدر ما نصادفوش انا حيت كيتعطل السيد باش كيوصل الصراحة، وعاد باش موراها اعتذر منا لانه كان غيجي عندنا اليوم، قالك من هنا اليومين 3 ايام، فانا نكون وجدت داكشي قبل ما نتحرك، لقى راسي الصاي كان واجد ديال الاختيار، يجي السيد يعطيهم ليه. البنات على راحة منين كتوجدي شغالك وتقادي دارك عرفتي زوينة، تترجعي تتلقاي واحد النظام تام. في قلت هنا غنضربها بواحد التشفيفه مع غنفاجئوا فارين، قلت نجمع الدنيا قبل ما ندير داكشي باش نمشي نرتاح موراها. المهم جميلاتي دابا غنجمع الدنيا دغيا، نضربها لها بواحد التشفيفه. déjà راه الصباح فاش ويلا فاش فطرنا وداكشي، شوفوا دغيا كيطيح الظلام البنات. déjà فاش فطرنا وسالينا الدار déjà هنا déjà مجموع. دابا غنعطيها لها بواحد التشفيفه خفيفة ظريفة دغيا على السريع، راه نقية غير بغينا ريحه زوينة صافي الحمد لله. المهم حيدت عليا كلشي التشفيفه ال finale باش صافي موراها نتدها غير مع باليزاتي مع شو ما سديتهمش. يلاه يبقى لي غدا ان شاء الله نوجد راسي وداكشي، تتشوفوا ان شاء الله فيديو جاي ديال السفر ان شاء الله باذن الله. يدوز العطلة بخير وعلى خير، ندوزو وقيته زوينة تفوجوا معنا ان شاء الله، يدوز كلشي وهذاك. بزاف الحوايج ان شاء الله اللي غنبارطاجيو معكم اللي غيعجبوكم باذن الله. البنات انا عارفاهم اللي مغربات بالاخص اللي كيكونوا في الغربة كيفرحوا بزاف بالفيديوهات، كيشوفوا المغرب والاجواء وداكشي. البنات اللي هما في المغرب كيقولوا لي كنحسوا منين كتجي المغرب كتكوني قريبه لينا بحال اختنا اللي جاية. الله يكبر بكم كبيداتي والله يخليكم ديما فرحانات وناشطات. قبيلة جاب اختيار وجاب معاه شي حاجة لدارين باش نفاجئوها، قال لي انا عارفك ما غديريش لها هادشي، غتبقاي غير جري جري، اللهم ديرها لها بغيت انا نكون اللهم ديرها لها دابا تبقى لها في خاطرها. المهم تنقاد غير هادشي نغسل هاد الخضيره، غنديروا واحد العشاء خفيف صافي. غنغسل غير هاد الخضيره من بعد باش دابا غنشوف باختيار غنوجد داكشي الفارين باش نحيد عليا هادشي حيت كيبقى ليا داكشي بحال الثقله، نحيد عليا حاجة بحاجة باش نمشي نرتاح، عا باش موراها غنجمع معكم الباليزه وندردش. الله يدوز هاد السفرية على خير والله يجعلنا نفوجوا تفوجوا حتى نتوما معانا فيديوهات زوينة ان شاء الله اللي نستمتعوا كاملين ونفرحوا. المهم هنايا هاد الكراطن هادو راه غيجي اليوم السيد حيت الشاطنين اللي معمرين الكوزينة، هاد الكراطن وزدت داك الصاك قبيلة اللي شفتوه صافي. دابا غادا نفاجئوا فارين غير داكشي خفيف ظريف. المهم كنخلقوا لهم الاجواء، كتحسيهم راه كيفرحانه بهم منين كي يوصلوا للعمر اللي l'anniversaire ديالهم. صراحة ما كنت باغا ندير والو، انا قلت للمغرب ندير شي حاجة خفيفة، قال لي بختي انا اللي عارفه، قال لي واش انت كتوصلي لتما كنقول لك شري لي غير شي حاجة دواء ولا بس، قال لي حتى اخر لحظة بديت تجري فاخر قلت لي ما لقيتش ولا هادي، هكي عليا الدريه من دابا باش ما نبقاش نسولك فين هي سميتو الحلوة ديالي. الدراري راكم عارفين عزيز عليهم غير الحلوة، ما كاين صراحة لا كادوات لا والو، cadeau راه السفر راه مسافرين تبارك الله هذا هو اللي كاين. كنت باغا ندوش لهم دابا وكنت فكرت الغد اللي عندهم مدرسه عاوتاني غيتمرمدوا مع المدرسة وداكشي والجري والساحه وهذا، اللهم خلي يساليو المدرسة ديك الساعة نديروا لهم الفيلم خفيف ظريف غير باش نفرحوا فارين وصافي. دابا غنمشي. غنمشي نجيبها دابا تينزل كلشي، غنمشي نلاهيها باش يلا guck فلين فلوب، يلا we going. هنا هنا هنا، this way، this way، this way. يلا guck فلين فلوب، fast fast fast، يلا we don't have time. Oui, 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 she's shocked. Oui, Farin, oui. Happy birthday, Farin. Happy birthday, Farin. Happy birthday. Beautiful Farin. Say, happy birthday, sister. Happy birthday. بغات تنعس، عياش مسكين. واو، هاي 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 على فالينين، هاي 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 البسالات، هاي 5 years، ما شاء الله. هاي قولي لها البنات happy birthday ارين. Happy birthday فارين، happy birthday فارين، happy birthday beautiful فارين، happy birthday فارين. سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة، سنة حلوة، سنة حلوة يا فارين. المهم جميلاتي، هذا مكان، هانتوما باختيار سيتي حليوتو. فالين، happy birthday. Say thank you. Thank you. يلا enjoy، which one you like؟ انا عرفت عزيز على هذه، حطيت لها رقم 5. ما شاء الله كملات 5 بالصحة والسلامة وطولة العمر ان شاء الله. You like this one؟ Yeah، this one. I know. And you، Ari؟ Strawberry, of course. يلا سيت، هاك صح ارين. والله عرفتي تشهيتها وكاين وجهي غيولي حال، شوف. Happy birthday, Farin. Huh? Should I eat it؟ You You which one you want؟ I know about it. انا ما كنبغيش الشوكولاط وداك الشيء بزاف، عندي حساسيه. عقلوا على وجهي البنات، غدا كي غيولي، تذكروا وجهي غيحشمني حتى غنبغي نسافر به. علاش غيدير ليا وجهك حتى بحتاجيت وجهي؟ علاش قبل شوك المشاش هكا. فاري، look at this one، snowman، wow، nice. يلا eat it. صحة بالين، فكيش عليا بعد هادشي باش يلا يلا عطية الصحة. صافي جميلاتي، سالينا. المهم درنا الواجب مع فالين. باش يلا يفكر فكر لها. انا عرفتي راه قلت خلي من بعد الساعه. الله يعطيه الصحه. ارين، you happy for your sister؟ انا عارفه ماشي من القلب. From now. المهم جميلاتي، دابا تنعسو الدراري. ارفين حاولت نعسها باش نقاد، ما بغاتش، معكسه هذيك، ما كتنعش في الليل. تخيلوا معايا الليل عندها هو النهار، والنهار ونعاسها مقرد. نعاسها في شكل. شوفوا الدراري، انا عندي بحال هكا دايرين نعاسهم لاروب حتى كيدخلوا للمدرسه، ماشي المدرسة part time، لا full time، حتى كيوليو يمشيو نهار كامل عاد باش كيوليو نعاسهم ديال الناس normal طبيعيين. وبغيت نجاوب على واحد الحاجة البنات، بزاف البنات لقيتهم كاتبين لي في الكومونتيرات: اسيا عندك ما تسافريش، الجو وهادي وعندك وناري. بلاش، راه غادا لبلادي، ماشي غادا عند شي حد براني ولا غادا مثلا في شي بلاد غنمشي سياحة وغنتبلوك. وحنا في بلادنا مثلا، لنفرض الله يدوز هاد العطلة على خير، دوز بخير وعلى خير، واخا دابا راه ما بقى ما يعجب. راكم شفتوني فاش كنا غادي لكردستان شنو طرات، بقينا مكوفرين وحالتنا حاله والامور ما هياش. عاوتاني دابا شفتوا الجو كيفاش داير، في يد الله حنايا. شوفوا الانسان كيدير التحصين ديالو، راه الانسان يكون مخبي في وسط الدار وشو الناس شنو طرا لهم. راه الانسان ديما صلي صلاتو، يدير التحصين ديالو، وداكشي كيبقى ديال الله. راه ما يمكنش الانسان يتخبى ويبقى مخلوع من الاقدار الله. حنا مع داكشي اللي مكتبو الله مرحبا، الله يحفظنا ويعافينا وينجينا من الكوارث ومن المصائب ومن الفتن ما ظهر منها وما بطن. هذا الانسان اللي خصو يقول. اما بنادم يدير احتياط وخايف ومخلوع، راه قلت لكم المغرب راه الام وهنا الاب، راه ما يمكنش اننا نهرب من واحد الام ديالو كما كان الحال. وداكشي راه غادي مثلا كانت شي حاجة بحال النهار اللي كانت داك المرض اللي كانت شحال هادي، بنادم تخبى وبقى جالس تما. اش غندير؟ ما عندي ما ندير يعني في بلادي، ما يمكنش نحرم راسي في بلادي على قبل هادشي. هادشي دابا راه الحياة مؤخرا شو ولات مربجه ومرونه، الا جينا نديو على داكشي بنادم غيمرض نفسيا، غيتخبى، غيكتئب. فاحنا غاديين مع قدر الله، هذا هو اللي كاين. يعني ما يمكنش لينا نتخباو ولا نهربوا ولا هذا. هنا راه شو هنا قلت لكم الدراري مرضوا، دابا الحمد لله راه ولاو حسن. اما راه كيما درتي، فين ما مشيتي، راه دابا الدنيا ولات كلها الله يحضر السلامة وصافي، ما بقى ما يعجب باش نكونوا واضحين. غادي كما كيقولوا بقدره الله وصافي. اما الدنيا كلها تخربقات والحياة ما بقاش حياة وامور غاده وحنا غاديين والحمد لله. المهم بلاتي، بغيت نوريكم شي حاجات خديتهم اخر مره، حمقوني صراحه، غزال. يلا خديتو اخر مرة وعاود زدت منه حاجات كيحمقني مع كيطيروا به، تقدري ما تلقايش. ديال ريفا ديال بالسقلي، السقلي والمداني. هذا خديت هذا البنات، وخديت ليا هنايا بارفان. قلت لكم اخر مره، قلت لكم بقيت تنقلب، ارين عجبو واحد البارفان، ما عجبو الشكل ديالو. قلت لي ارين تنشوفو شكل القرعه، كنشمو الريحه، عجباتو. قال لي ماما والو خديها زوينه، مع بانت لي ديال الروبو. حتى زدنا في الطريق، قلت لي ارين شنو الريحة هذه؟ قال لي ديال الروبو. بقيت محتفظ بها، عرفتي غزاله، بقيت عاقلة شنو الماركه، ولكن ريحتها زوينة غزاله. خديت هذه البنات، انا بصراحة مدمنه على هذه Yves Saint Laurent، كتحمقني هذه البنات. وهنايا واخا صراحة باقا ما كاينينش داك les promos، لانه راس العام حتى كيوصل ال Boxing Day وداكشي، الناس علاش كيستمتعوا. كاين انا وصل عليا الوقيته ديال السفر، ما عندي ما ندير. خديت هنايا Chanel ال foundation. هذا البنات انا كيعجبني، هو اللي ما كنديروش ديما الصراحه، لانه ال fond de teint ديما ديما، واخا تكون ماركة مزيانه، بنادم كيخفف، ماشي ديما دايرة fond de teint في وجهه، حيت وجه خصو الراحه. هذا Chanel، ال référence ديالو هذا ultra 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 le teint ديال Chanel. ال référence ديالو بحال البنات اللي كيبان لهم ال skin ديالهم بحال اللون ديالهم بحال لوني، BD 21، هذا هو اللي كاين. المهم هذا هو ال référence ديال هذا. وحاولوا انكم بحال بعض المرات تنسي ال référence ديالك، حاولي انك تعطيهم لهم تما، تعطيهم الايميل، تعطيهم ال référence وسميتك وكنيتك. مع دابا هادشي اللي كندير، كنمشي عندهم كنقول لها سميتي وكنيني، سميتي وكنيتي، كنعطيها ال postcode صافي، وكتجبد لي ال référence ديالي بلا ما نصدع راسي. وشوفوا هنا خديت هذا البنات، شوفوا البنات شحال غزيول هذا، باش زويون ديري بحال هكايا تحطي فيه شي حاجة بسيطة بحال هكا، كارت ديالك، ما كنتي غتدي معاك والو، تحطي فيه غير la carte ديالك، تحطي فيه عكاير، شي صريف بحال هكا غزاول. هانتوما البنات غزال يا اختي، يلا يا اختي يا اختي يا اختي. هو اللي كاين البنات، بلا ما تخافوا عليا، نتوما كيما جالسين في بلادكم، جالسين في المغرب وكتشوفوا في داك الاجواء، راه انا غادا لبلادي، يعني انا ما غاديش شي حد براني ولا غنخاف غنتسطوكا وناري قفرتها وناري نتوما نبدا ندير نداء. جالسة في بلادي، الا كانت شي حاجة ولا تسدات الطريق، لا حضر الله، الله يقدر علينا كل الاقدار وكل الخير، تسدات الطريق ما عندي ما ندير، غنجلس في بلادي تتحل الامور. هذا هو اللي كاين. اما حنا نتمنوا كل خير، كيقول لك تفاءلوا خير تجدوه، هذا هو اللي كاين. ما بحال مثلا فاش كنت غادي لكردستان، لا وقفي وما تسافريش، سافرنا الحمد لله ومشينا وجينا وكلشي داز بخير وعلى خير. هذا هو اللي كاين. ما راه قلت لكم، الانسان ما تيعرفش شنو اللي كاين الغدا، اليوم خايب غدا يكون زوين، تفائلوا صافي. دابا غنقاد حويجاتي وانتم معايا وكندردش معكم في الباقي اللي كنت باغا نقول لكم. صافي هنا طرات الحوايج déjà، حطيتهم غير في الباليزه باش نعرف راسي شنو غندي. قلت دابا باش غادي نرتبهم حتى نعسو الوليدات وكلشي تانستالا باش نقدر نصايب بخاطري. الدراري كيكونوا ناشطين بالسفر، دابا واحد يقيس لك من هنا، واحد يرون من هنا، نكون concentrée وما نسى حتى شي حاجه. وانا الحويجات هزيت معايا غير المهم ديالي، البيسات اللي غنلبسهم، والدراري تا هما ديت لهم حوايجهم، حيت بزاف البنات كيقولوا علاش غتدي معاك حوايج وشري من المغرب. قلت لا، كندي معايا حوايجي tranquille. راه عرفتي هذاك الشريان راه خصو وقت، خصي ليه نهار، هذاك النهار انا زايد فيه، علاش نبدا ندور انا في قيصريه؟ الا بغيت ندور غندي معايا شي حاجة اللي غنبغي نجيبها مثلا معايا، هذا هو اللي غنبغي ندور على قبلها. اما الحوايج وهذا، منضيه امورك، مقاده مسائلك وكتهناي. اخص حنا في كازا، كازا كبيرة تبارك الله، عرفتي باش غير تخرجي كيقول لي بختي، كيقول لي النهار مشى السوقان، عرفتي راه من بلاصة لبلاصه كتمشي وتنقلي وهذا والزحام ديال الطوموبيلات وهذا، يعني غياخذ لك وقت، غيضيع لك النهار. بيجامات ما كثرتش، كل واحد ديت ليه جوج بيجامات، انا جوج، الدراري جوج، كل واحد جوج البيجامات الا ارفين، راكم عارفين مع ال bébé هذاك الردان حاشاكم ولا شي حاجة كتخرج من الكوشة ولا هذا، كتلقاي راسك ديت لها حويجات بالزايد الصراحه. الا توحشت البنات المغرب بزاف بزاف صراحه، واخا شوني شحال هادي كنت منرفزه، واش شنو طاري، قلت لكم انا راه غنغبر واحد المده، ما نقدرش البنات صراحه، المغرب الحب. الله يدوز هاد التسافير على خير ان شاء الله باذن الله. حاجة زوينه، الانسان مرة مرة كيهرس، عرفتي هذاك le stress ديال الغربة وهذا، واخا بنادم خالق لراسو الجو الحمد لله الامور تمام، ولكن راه ماشي ديما غتبقاي تحسي براسك بخير. كيجي داك الغمامه، الجو كيترول، الخدمه، الروينه، الدراري، جري وجاري، الواحد مزيان مرة مرة يهرس. الطبيب النفسي قال لك على الاقل الانسان يخرج مرة. في النهار ساعه، ما يبقاش في الدار. على الاقل مرة في الاسبوع نبعد شوية من المدينه، على الاقل مرة في الشهر يا ربي مرة في المدينة نخرج نبعد من المدينه، على الاقل مرة في 6 شهور الواحد يخرج من البلاد، حيت le stress راه الحياة دابا متركزه. شنو الاساس ديالها واللي مرونها؟ هو le stress. اما راه الامراض اللي ولات دابا والبنادم منرفز وهذا غير الضغط النفسي. الامراض العضوية راه ولات كتجي من الامراض النفسيه. خلي لنا صحيحتنا اللي هي كلشي، هذه اللي بنادم يطلبها ديما. خلي لنا الصحة والسلامة وراحة البال، هما الاساس في الحياه. في الدراري ناعسين، دغيا زربت باش ما نبقاش شعل عليهم الضو يفيقوا ليا. لقيت راسي تزادت باليزه اخرى، قلت اللهم نمشي مرتاحة ولا داكشي مضغوط ونلقى شي زايد على شي، نغطيها حتى الصباح ان شاء الله ونكمل. يصبح ويفتح، حيت صافي ما بقيتش قادرة باش نسد الباليزات. باقي لي شي حوايج، حيت غدا ان شاء الله اخر نهار للدراري ان شاء الله في المدرسه. هانتوما البنات، الباليزه الاولانية هي هذه، شوف، الاولانية هي هذه، الثانية هي هذه. انا كاع ما كنت معوله على راسي كاع غنديها، لقيت راسي زايد وداكشي لقيتو زايد، يعني خصني 23 23 23، ها باش عندي 10 10 10، ما نقدرش نهز داكشي صراحه. وعاد باش كاينه هاد الباليزه هادي، شفتوا هادي اللي هي chargée. الصراحة حاولت le maximum. كاين بنات يقولوا بزاف الحوايج داكشي، لا البنات، معاها الحوايج ديال السخون ديال البرد، داكشي علاش تدير l'espace بزاف. ها باش شي حاجات غادية بهم للناس، داكشي ديال كاين اللي موصيني على شي حاجات، داكشي علاش خدا ليا داكشي l'espace بزاف. وما شاء الله الوليدات راكم عارفين خصهم هما حوايجاتهم وداكشي ديالهم.